Hello بنات، اليوم راح يكون مقلب بوفاء. طبعا وفاء هذا المقلب سويته بيها قبل. راح اقول لها هذا المقلب بوفاء سويته انا قبل بيها بس ما صورت، فراح لكم حتى حتى يعني تفاجأت. Okay، طبعا وانا كتبت لكم بفيديو اللي هو مال نمط، كتبت لكم بنات اني هذا مو موبايل امي، يعني تليفون ما قدرت كلش اسوي بيه بعد، يعني بعدين اجى ابوي فتحها ما اعرف شلون سوى. كتبت لكم موبايل امي، والله كنت هذه اني، وحلكم نسي الفيديو، اقصد بس دقيقة. بهذا الفيديو طبعا هذا تشوفوا اني والله كنت بس موبايل امي صدق موبايلي شكل، واي شي يصير موبايلي راح اعلق من موبايل امي، هذا هو الاسم مال موبايل امي، فراح احاكيكم اقول لكم بيه كل شي يصير بموبايلي. هسه عليكم المقلب سويته بيه، هنا بديت المقلب بس. طبعا هذا المقلب صورت، قلت لها هلا وفاء ردي، قلت لي ها قولي، قلت لها اقول لك شغله انت شو المقلب؟ قلت لها لما مقلبتيني ما صدقت، ها صح مرة مقلبتني بس ما صدقت بيها بنفس اليوم، فأمي شافتني أحاكيك فأنا ما صدقت المقلب، قالت ليش ما تصدقين؟ لعل انتي كم مرة مقلبتهم، وحكمت علي انه اسد قناتي ما احكي ويا اي وحدة عن انستغرام، وهي اخر محادثة قالت لي مين حكى انه حتسدي القناة؟ قلت لها امي وابوي، قلت لها بعدين فت شوية كمل السالفة، بعدين والله اسفة اذا سويت شي غلط، وبعدين قلت لها انه اكو هذا مقلب وكل شي ما صار او بس.